لذلك كان يقول أعزائي الأولين وحبا بكم سنة على كتبين منتصر في جراح صورة نهائي من تحت الجمهورية الذي سوف يجمع بين ذلك من عاصمة والدولة المسؤولة. البداية يتابع تمكين الفريقين والبداية في الفريق الصاعد. بالجديد بالكبير وبيل وبيطان بالضوء يدري جازي فرازة سيرة دولة رسول يشوف الاحتياج بغدانة بالجرمي عمرون حجي ويمثل وعلوي ويمثل الناجي والمولاد والآن في الثلاث في الجزء الثاني